بحال واش نصب علينا، كان غيتنصب علينا. محاولة نصب. فهمتوني؟ ما عرفتش شنو نسميها، نصب ولا. بنات، كنصبروا في les chambres. انا راه هو هادي la chambre ديال رؤيا. شوف، انا غادي نضرب فيكم دوره، ولكن حتى يتقاد هادشي كامل. هنا السيد كيصوت climatiseur ديال الحيط، حنا مقاتلين. انا صاو حتى انا سير لابس الكحل، كيولي كله ابيض. المهم، انا بديتكم بهاد اللقطات. دايرين لاباس عليكم؟ هاي انس، انس ناري ميمكن. انا اللي كندير خص سير من الصالون. تبهديله، تبهدلنا. حق الله، نصورو هنايا ما يكونش البرد. شوفوا حالتي، ما يمكنش. نهضروا شوية ونجربوا واش كاين الصوت مزيان ولا كاين البرد. المهم، السلام الله عليكم. دخلناكم معنا شوية في اجواء ديال شنو كاين في الدار. ديال الروتين. ما غتفهموا والو. الروتين ديال صحاب العمل. يوتيوب. الناس اللي في يوتيوب ما يفهموا حتى شي حاجه. واش عارفيني تحوال؟ درتي المقدمة ولا مازال؟ باقي نيشان. السلام الله عليكم، كنتمنى تكونوا على ما خير. شحال توحشت وغبرنا نصورك. شي شويه، راه غبرنا ماشي شي شويه، شوية. غبرنا، ولكن الناس اللي أنا رجعت. كيحفزونا تيقولنا أنا رجعوا رجعوا رجعوا. ان شاء الله. دابا غير الوقت، دابا كنتو في بلاصتنا والله تتعذرونا بالله. المهم، كنتمناو تقدروا الظروف. ان شاء الله. وبالنسبة لل préparation ديال الدار، احنا دابا كنوجدوا فيها الدار اللي يسرنا فيها ولا غنسكنوا فيها ان شاء الله. وبالنسبة للمشكل اللي وقع لينا والنصائح والاغلاط اللي درنا طحنا فيهم، ما خاصكمش تطيحوا فيها. غتكملوا الفيديو حتى الاخر وغتستافدوا من بعدا كل شنو شيء. وقع؟ شنو وقع باش انكم تكملوا الفيديو؟ حنا بحال واش نصب علينا، كان غيتنصب علينا. محاولة نصب. فهمتوني؟ ما عرفتش شنو نسميها، نصب ولا، لانه السيد صراحه السيد ما بالنسبة لنا حنا، انا وانس، عزيز علينا، عمرها دار، مسكين كان باغي يبيع، الدار ما مستافدش منها، غير مسدوده. ارى قال لك نبيعها، ولكن الطرف الثاني اللي هو الطليقه ديالو ما كانوا في الاول قالت لي OK، من حيت بعد الدار في سميتهم بجوج. من بعد عكسات لي. وفاش وصلنا على الصح، حيت فاش كنا حتى هو بصراحه، هو الله يعمرها دريوش، ولكن حتى هو ما وضحش لي امور من الاول، حيت درنا حنا في الاول درنا غادي نسكنوا عنده تقريبا مده واحد عام، عام ونص. تفاهمنا بحال درنا كملوا. وعد بيع، يعني عطيناه النص ودرنا وعد بالبيع، يعني من هنا واحد العام، عام ونص نعطيو الكماله وصافي، الله يعاون. يعني ال dossier غيتطريطا في يد ال notaire. دابا فاش بقينا غاديين كنطريطيو في مسائل وهذا، قادينا ال contrat، قادينا قادينا المسائل، كلشي كان كلشي خاص. ناضي مزيان. ملي وصلنا ماشي فين وصلنا حتى واحد صافي حنا النهار. راه شهرين كنصلحوا في ديك الدار، حيت انا من بعد دخلنا كنقول انا شوف، انا بغيت نبدل هادي وانا ماشي هي هادي. غير هي يعني شوف غير هي دارك. صراحة هي ما صلحناهاش، ما بديناش في الصلاح ولكن من الاول بدينا. مزيان. هاد علاش؟ حيت voilà. الدار كبيره. دار كبيره، ماشي ما تقدرش كبيره. عليها يعني بالزربه. شوف، ما تقدرش عليها بالزربه واخا يكونوا الفلوس موجودين. بدينا بكوزينه، كنا بدينا بكوزينه واللي والدوشات. كوزينه يلا. والدوشات. صوبنا كوزينه والدوشات. صافي، هذيك tapissier جا شد العبار، قاد الامور. فاش وقع هذا المشكل مشينا تنجريو لعندو، قلنا ليه ويلا. حبس. بعدا عرفتو ال tapissier، غير ال tapissier راه ما شاء الله راه علينا 10 المليون. قلنا ليه حبس. ديال حيت الدار صالون كبير. وجاب الله. فيه جوج. دابا صالون كبير، دابا الا جينا نفرشوه غيجيو فيه ثلاثة الصالونات، يعني حنا كنا غنديروا جوج صالونات صالونات، وجلسه salle à manger. و salle à manger وهذا. فهمتوا؟ كان غيجي داكشي زوين. شو ديك الدار، نجيكم الصراحه، انا ديك الدار بقات فيا، كانت عجباني، vraiment كانت عجباني. شحال فيها؟ كبيره. فيها شي 153. 153 متر. كبيره. وفيها 12 متر ديال parking ديال la cave من تحت. كبيرة بزاف. حتى هذه اللي جينا لها دابا راه فيها حتى هي 141. حتى هي كبيره، غير مقارنة مع الاخرى راه كبر منا. الاخرى كتبان ولكن كبيرة. الا قلت لكم انه راحتنا لقيناها هنا، ما تيقونيش. ديك الدار بحال كانت المهم بحال انا بحال تنقول انه بحال فيها شي حاجه، يعني دوك اصلا دوك الناس فاش طلقوا، انا بالنسبة ليا غيكونوا طلقوا شي حد داير لهم شي حاجة 100%، لانه الدار زوينه، كلشي فيها حيت زوين. صراحة حتى فاش كنهضروا معاه ما كيدويش عليها خايب. فهمتي؟ يعني هو ما يعني هو ما عندوش مشكل معاه، يشوف شي حاجة تما، ما شوف، ما غتعرفش بين فهمتوني؟ المرا والراجل، ما غير المهم حنا ربي شنو حتى حاجة ما وقع؟ يعرف. هادشي ماشي سوقنا فيه بهذا المعنى. المهم، ما علينا. شوف شعري مشى. هي هذيك، في واحد الصباح جات عندنا واحد السيده. ب gendarme. جات عندنا قالت لها جات عندنا في السلام. بلا gendarme حكا. سلام سلام. كنا حلات لها وفاء. دابا هي قالت لها تصدمات. لما راه حليت الباب ويديرها. اش كدير؟ كتبلوكي. اش كديروا هنا؟ في داري. اش كديروا هنا؟ كيفاش كندير؟ قلت لها اش كندير؟ قلت وانا لها في نخرج داري. وانا نخرج عندها. قلت إيه. لها حنا راه مساكنين عند السيد، راه مفاهمين معاه وعلى بزاف د الامور وهذا. المهم شرحت ليها، قلت لها راه كاين واحد وعد بالبيع وهذا، من هنا واحد العام راه غادي نعطيو فلوس. وقالت لنا ولكن دابا حنا غنعطيو واحد النقطه. دابا حنا جايبين واحد البركه، يعني ديك البركة كنا السيد غادي تاخذها، ومن موراها من مور عام غادي من مور تبيع لنا عام. دارنا. بما داري حنا ما انا بغيناش تباعت. ندخلوا الكري. صراحة انا قلت انا صغير نهز كريدي. انا لا، أنا ضد contre الكريدي، أنا ما الكريدي. نقدرش. ما بغاش، ما كيقول لي نقدرش، لا. الربا وداك الشيء. لا، لا. صافي ملي دواو معايا صحاباتي وبداو بقاو كيقنعوا فيا هو براسو، وانا اصلا ولو ندير والله يجعلني نوصل مع الطلاق ما غاديش يهز كريدي، هو contre ال crédit. انا اش كنقول؟ تنقول بنادم يلاه باغي يبدا وباغي يدير، كيخسر فلوسو في الخوال يدير كريدي، ولكن داكشي فيه الربا. هو يعني شوف، انا رجعت الكريدي كلامه كينفع في هو الآخر. كينفع، ولكن لا، فيه المشاكل ما شوف، بنادم الله يحسن العوان، كاين اللي كينفعوا الكريدي، كاين اللي هذا، كاين اللي كيقضي به حاجه. غير هو ديك ربي محرم ديك الحاجه، ما نحرفوش هذا الشيء اللي صافي. كيقول ربي. هو يعني صافي. انس قال لي لا، انا الكريدي لا. صافي بقينا كنقلبوا. اول بلاصة كنا جينا لها هي هذه الدار اللي حنا فيها بلاش دابا. نكملوا لهم بعد المشكل ديال السيده. انا كنعاود من الاول يعني étape par étape. les فهمتي انت؟ étapes. تدخلتي للوسط نيشان. قلت لكم جينا لهاد الدار هادي عجباتنا، ما دخلناش هاد l'appartement هادي، كنورونا وحده صغر منها. نفس l'immeuble. اه، وما عجبتنا، جاتنا صغيره، فيها 107. انا ما انا راه داري راه فيها علين كدا و70. الاولى. اه هي. الاولى. اه، شحال فيها؟ لا، فيها شي كدا و60، لا. فيها كدا شي و60. 65 متر. بالنسبة ل 107 صغيرة، جاتني صغيرة. هي وداري، يعني ما كاينش فرق، فرق انه زايد بيت فقط، اما الحجم ديال الصالون، ديال les douches، ديال زايد بيت حيت ودوش الاخرى ديال فقط. الاقتصادي راهم صغار اصلا، كيكونوا صغار. الكبيرة فيهم كتكون فيها وقيله شي 68، المهم من عندنا حنا 65، صغيرة صغيره. فهمتي؟ هي هذيك. صافي. كملي. كلفتيني. دابا انا صافي. متحمس للسيده، دابا انا باغي نهضر على السيده. انت وصلت لك النقطة وكمل. صافي، حنا مني جينا هنايا، صافي من بعد كندورو، مشينا لواحد la pharmacie، سولنا واش كاين شي résidence. حنا طلعنا لفيكتوريا، بغينا نشريو في فيكتوريا، واش كاين شي projet هنا كيتبنى يلاه كيتباع. وقلنا كاين واحد السيد باغي يبيع دارو. تلقينا معاه، هضرنا معاه، قال لنا انا زعما كاينه نقدر نكري لكم en attendant تكملوا الفلوس. قلنا ليه حنا لا، حنا حيت une fois غادي ندخلوا خاصنا نبداو نصلحوا. انا قلت لي ما باغاش نسكن في، ما باغا نسكن نيشان ديور داكشي اللي الناس. انا عاجبني. تسكن في ديور الناس voilà. وتصلح لهم في دارهم، ما جاتش. دار معنا واحد التسهيلات اللي هما اش قال لنا؟ قال لنا واخا غادي هذيك البركة اللي نتوما عندكم زعما غادي نحطوها عند عند السيد، ال notaire اللي كيتكلف بهادشي. وغادي تبقاو تخلصوا الشهر بحال 9000، 8000، 5000، شو ما بغيتو، وداكشي كيتنقص. دابا حنا درنا après راسنا زعما. درنا راسنا بحال كارين بحال هاد كارين. المدة ديال العام ولا عام عوض ونص. ما نهزو كريدي. عوض، وهاد الفلوس كتحيد من ال prix final. فهمتوني؟ يعني ماشي ضروري درنا واحد الثمن محدد نعطيوه ليه، يعني اعطيه هي اقل ثمن نعطيوه ليه هو مثلا 5000، 5500 درهم. 5000 وقليل. فهمتي؟ حنا كنا صافي انا اش كان كيقول لي انس؟ انا كيقول لي انس نصور حتى 6 المليون غنجي نحطها، المهم انه عارف راسي نحطها في داري. غتحطها في الدار. فهمت؟ ماشي بحال مشكل. كتخلصي في السيد فعاود وتا هو تخلصي دار معنا هاد البنكة ودايرة الربا. ال facilité هادي ديال البنكه، غير هي بلا ريبه، هي تقريبا نفس القضية ديال البنكه، غير هي بلا ريبه، حيت قليل اللي غيدير معاك بحال هكا، يقول لك بدا تعطيني شوية بشوية مده، غير هاد المدة واحد العام ونص. عام، عام ونص maximum. maximum عام ونص، تنقولوا صافي غادي نصرفوا الامور. صافي، هو السيدة بعدا السيدة مفاهمه معاه انه نبيعوا، حيت هما طلقوا، يبيعوا وياخذوا كل ياخذ الباي ديالو، حيت الدار سميتهم بجوج. انا على ما اظن انه هي باغا تصيفطو للحبس، لانه قالت لي OK سقدي معاهم، زعما سني معاهم دابا داكشي تنجي انا. عندهم شي مشكل بيناتهم. حنا ما قديم. ندخلوش في داكشي ما ديالهم عرفتش، براسهم. ما نقدرش نقول له قول لي. المهم اللي كيهمني انا هما الوراق ديال الدار يكونوا صافيين. دابا الدار في سميتهم بجوج، الا بغاو يبيعوها او لا خصهم يسينوا جوج مع شي واحد. يسينيو. خصهم جوج يسينيو. دابا هو هو دابا الوراق فيهم غير سميتو هو، ما كايناش سميت مرته. دابا هو قالنا في الاول قالت لي صافي OK، غير تنجيو يسر مع الناس، نقادو حيت هي ما وراقية كانتش أنا هنا في المغرب. فهمتي؟ بما جيت في شهر 10 ولا في شهر 11 ولا هذا، وصافي نقضيو الغرض. وقالت لي نقطة اخرى ديال، قال لها صافي الناس نعطيهم السوارت، حيت هما باغيين يشريو، باغيين يسكنوا، باغيين، وراه درت معاهم واحد من هنا العام. المهم هذوك les détails اللي تفاهمنا معاه حنا فيهم، قالوا لها، قالت لي OK. حنا هاد السيدة باقي ما شفناهاش. دابا حنا كنهضروا معاك لحد الساعة باقي ما شفناهاش، غير كيقول لنا شنو قال. قادو الكاميرا. كمل. صافي، السيدة واحد النهار انا غاد لابسه حوايجي غادي خارجه، داك النهار كان العرس ديال سلمى العماري لا عقلتو. لبست حوايجي باش انا غادي يديني ناخذ التكشيطه ديالي. يلاه غادي لبست غادي نخرج، كتدق علينا واحد السيده، حليت ليها الباب. السلام السلام. انا جالس في salle à manger. اش كديروا في داري؟ قلت لها ويلي على دارك، ويلي على الشيطان، كيفاش دارك؟ قلت لها هادي راه داري داري. هادي. قلت لها راه، وانا نشرح لها شنو كاين. قلت لها بعدا دخلي، دخلات وتشوف انس، انس ويقول لها زعما شنو كاين هذا. قلت لها انا شرحت راه ليها. قلت لها انا راه واخد من عند مول الدار سميتو فلان فلاني، راه تفاهمنا تفاهمين معاه ودايرين وكذا. ومليغاليزين الاوراق مسائل، يعني غير انت زعما كنتسنى زعما طريقه ديالو. انا في راسي راه عنده طريقته، عندها سميتها في الدار 50% في الدار، يعني تجي ديك الساعة وغنمشيو نكملوا ال traitement ديال الوراق عند ال notaire. صافي فاش جات وقلنا انا اصلا انا ما باغاش نبيع وما عنديش فكرة اصلا على هادشي. انا ما باغا لا نبيع لا نكري. ما باغا يعني ندير والو، ما داري باغا خصها ندير تبقى والو، بحال انا هكاك داري خصها خاويه. تبقى ديالي. تصدمت ناري، انا ما يمكنش. ناري دابا ديك ما بغيتش النهار. ندخل في الخصوصيات، ولكن دارت هادشي وقيله الله اعلم. المهم انا ما بغيتش ندخل في هادشي حيت تزوج، حيت طلق وعاود تزوج من وراها، واش الغيرة ولا ما علينا. في الراس. ماشي ما ندخلش فيه. ما علينا. المهم ما تفاهمناش، قالت لنا المهم نتوما ما عليكم والو. صافي مشات في حالاتها. خرجنا حنايا قضي واحد الغرض، كانت خالتي ماما ماما. وفاء في الدار، حتى شوية كيسمعوا الدقان، جات ماشي تحل ال gendarmes. كتلقى جوج ديال les gendarmes بالكسوات ديالهم ومعاهم السيدة والاب ديالها. السلام السلام، شكون نتوما؟ قلنا ودي راه مول الدار. راه أنا مول راه الدار. راجل أنا بنتي راه خداها الدار هادي وراه جا باش يجيب الفراش ديالو وداك الشيء. قال لهم واش ديري معاهم شي اوراق ولا شي حاجه؟ قالت لهم ما نعرف، حيت فعلا مسكينه ما كتدخلش في هذا الشيء وبعيد على شي. مع صراحة مرة سولاتني قالت لي ودي راه ولدي ما عرفتش، ما عرفاش شنو كاين. قال لها المهم حتى تيجي لعندنا. وهذا انا فاش دويت مع السيد قال لي ودي هذيك راه طليقتي. عاد بدا دابا هنا فين غيبدا الفيلم، هنا فين بدا كيعاود ليا. اما دابا الا عاود بغيت لينا les détails ديال شنو واقع، حنا شنو تفهمنا. واقع؟ حنا ما نعاودوش هادشي، داكشي خصوصيات ديالو. يعني حنا تفهمنا السيد، حنا بامكاننا حنا انا دابا انا كنعرف انا واحد البنت من المتتبعات ديالي وخدمت معاها collaboration واحد المره، بقات عندي بيني وبينها واحد العلاقة زوينه، هي ظريفة وانا ظريفه، بقينا كنهضروا كنتحدثوا هذا، وانا نعاود ليها المشكل حيت عارفه انا راجلها باكي الملك. وانا نعاود لها المشكل وعيط لنا راجلها انا وانس، قلنا اولا ما عندكمش الحق تخرجوا من الدار نهائيا، بما انه داك الشيء يعني عند ال notaire كلشي مقاد، ما عندكمش الحق تخرجوا. يعني حتى الا هي ما بغاتش مثلا تبيع عندكم حق تبقاو فيها، عندك حق تصلحوا تبقاي داركم، دارك، فرشوها تصلحيها. كما بغيتو، الدنيا هانيه ما كاينش مشكل. بغات تبيع هي نصها تبيعو، ما بغاتش تبيعو السيد باغي يبيع نصو عنده الحق يبيع نصو، فهمتوني؟ حنا ما قادينش على المشاكل، حنا باغيين الاستقرار في حياتنا، عندنا وليدات صغار. وديك ما قادينش على كل مرة يجي دق واحد، وتا الا مثلا هو باع لنا نصو ما يمكنش حنا نتشاركوا مع وحده ما تنعرفوهاش ويبغى تسكن. صافي انا نقدر نقول لكم واحد القضيه، حنا اصلا شوية تكلخنا صراحه، تكلخنا. هذا ال plan ما تيدارش. تيقول المثال الله يجيب خصوصا فاش الغفله، كيكونوا تيقول لك الله يجيب الغفلة بين الشاري والمشتري. شي كون كان السيد بوحدو كان غنبقاو في ديك الدار فرحنا دابا وغنخلصوها فيها. يعني داك الشوي اللي ديك البركة اللي بقى يبقى بيننا وبينه غنخلصوها ليه على عام، عام maximum كنا غنكملوها، لانه كان خص غير دارنا تباع، وديك البركة اللي كان خصنا حنا نجمعوا مثلا غنبقاو نعطيوها ليه كل شهر حتى غنكملوا. قضية فيها الشركه، donc انا كنصيحتي لكم فين ما تكون الشركة هي يحضروا بجوجهم ويسينيو ديك الساعة بجوج. تفاهم معاهم جوج من الاول. ماشي تقدم بحال ماشي هي دابا تتحمس. قدماتو حكا سير قدي معاهم نتايا. صافي انا غير نجي من السفر، كانت هي وقيلا ماشي في المغرب، نجي من السفر وغادي نجي ونقدم معاهم حتى انايا ورقية وداك التخربيق، يعني نكمل معاكم الوقت. يعني بدا معاهم ال dossier وقال لهم راه الناس راه باغيين يسكنوا، راه باغيين قالت هذا. لي ماشي مشكل. قالت لهم ماشي مشكل، عطيهم يسكنوا، صافي يسكنوا. يعني بما جات وديك الساعة غنطريطيو المسائل وغادي نحولوا الماكن في سميتنا وهذاك الشيء وهذا باش OK كلشي غادي مزيان. راه علاش انا في الاول ما بغيتش، ما هضرتش معاه في الناس ديال انستغرام، ماشي من ال départ قلت لكم هاجي وانا خديت وانا انا قلت لانس غادي نخليه حتى نقادوا الوراق كاملين نصوبوا باش حتى الناس نعطيهم فكرة حتى هما يقلبوا على بحال هاد l'offre، يعني اللي يقدر يتعاون معاهم بهاد الطريقه. شي حاجة زوينه، ما تتعامليش مع بنكه، تعاملي مع مول الدار نيشان. زعما الوراق، نعطيكم هاد فهمتوني؟ الفكرة هذه تقترحوها على les promoteurs. تنكملوا وراقينا كاملين، تجي السيدة ونقادوا كلشي، ديك الساعة غادي نعطيكم غنفيدكم. ولكن هادشي ماشي يقدر يكون صالح مع ناس اخرين، plutôt ما صالحش مع ناس. ديريه مع مول l'immeuble، ياك كيقولوا les promoteurs. promoteur. ديريه معاه، وهذا الشيء اللي تقريبا درنا حنايا في هذه الدار، وما ديريهش مع شي واحد اللي باغي يبيع دارو وقضية فيها الشركه. الشركه. لا، الشركة ماشي مشكل، يتشاركوا يكونوا اي بجوج. جوج. يكونوا دابا بجوج نقدروا انا بحالنا. مثلا مشاركين انا وياك ونتفاهموا مع شي واحد ونقدروا فهمتوا. نيسروا معاه، غير هما من الاول تفاهموا مع دابا بحال الشخصين. دابا حنا شنو درنا الغلط؟ تحمسنا، دخلنا للدار، عجباتنا، ولفناها، صافي بقينا وجاتنا صعيبة عاوتاني تخرج تقلب في بلاصة اخرى وهذا. فهمتي؟ بحال فشلنا. ولكن ولكن 2 سيمانات دازت عليا. يعني في انس لا، انس كيقول لي شوفي ما مكتبش انا كنقول له شوف دمرت. هادشي غيبقى غير يتعاود وغنبقاو نضحكوا به. وداكشي اللي كان. دابا كنتفكرها كنبقى نضحك. الا بغيتو تمشيو شي بلاصه، الا كنتم متاكدين باللي راه فيها جوج الناس ولا ثلاثه، تلاقي معاهم بجوج. شوف. خذي الملكية ديالهم بجوج. ولا تأكدي كان أنهم هما بجوج. ولا كان واحد من اللي مكلف، سير جيب لي وكالة comme quoi باللي انت اللي كنت خوتك ولا عائلتك هما اللي موكلين ديك الدار، يعني انت اللي تقدر تصرف بها كيف ما بغيتي. هادشي هذا ما طالعتش عليه الصراحه. المهم الاستفادة المرة اخرى. عيط ليه السيد. المهم كيف قلت لكم، اي حاجة بغيتو ديروها في حياتكم تاكدي انه داك الطرف الثاني، ماشي تاكدي، خاصو يكون داك الطرف الثاني معاك. من الوقت اللي انت كتقادي فراقي يكونوا مثلا هما شركاء، يكونوا بجوج، هي دايرة ليه وكاله، تاكدي من ديك الوكالة اللي جاية من عند ال notaire، وبزاف ديال les étapes باش انه زعما كاينه صافي حكا. بلاتي نحط على حساب الضو. حكا صافي انا غير هو راه الثقة ما بقاتش الثقه. ها هو السيد براسو كانت تصيفطو للحبس، لانه لو كان حنا كنا ماشي ولاد الناس ما نخرجوش ليه من الدار. هذه الاولى، حنا عندنا وعد بالبيع ماشي سوقنا، انت عطيتينا ورقة ديال الوعد بالبيع، تحمل مسؤوليتك انت وطليقتك. ولكن حنا لا، حنا ما بغاوش السيد يمشي للحبس على والو. انا جاية باش نشوفوا السيد اش بغينا. انا رجعت مشيت شفت مع السيد، ما كيشدوا العبارات ديال les moulures. ما علينا، صافي قلت لكم حنا اشنو درنا. تفاهمنا مع السيد، عطانا فلوسنا، قطعنا الوراق، يعني ماشي هو حيت déjà الفلوس راكم عارفين ما يكونوش عنده هو، تكون عند ال notaire. قطعنا دوك الوريقات بحال ما عمرها كانت شي حاجه. هو خرج من المشكل اللي بغات هي تحطو فيه، ديال انه بحال رداتو باغي يبيع لها الدار فوق ظهرها. حنا باغي نصب عليها وباغي ينصب علينا، يعني رداتو باغي ينصب عليها وينصب علينا. حنا ما غاديش ينصب علينا، حنا déjà مفاهمين معاه، هي اللي رداتو باغي يدير هادشي كامل. donc حنا كنا ولاد الناس واخا ما تنعرفوش، normalement هي خصها تكون بنت الناس مع واخا طليقها من بيناتهم وليدات وكذا، ولكن كله وضميرو. انا ما نحاسبهاش، كله وضميرو، الله اعلم شنو بيناتهم. انا ما كاين، نتوما عارفين بين المراة والراجل حتى شي واحد، خلعتيني، حتى شي واحد ما تيكون عارف شنو كاين المشكل اللي بين المراة والراجل، surtout انه حنا سامعين لطرف واحد. donc داكشي تيبقى بيناتهم. صافي قطعنا الوريقات، خدينا رزقنا وجمعنا شطيطنا و خرجنا سكننا عند السعدي. لا، قبل ما نمشي للسعدي مشينا مشينا لوطيل. لوطيل، جلسنا سيمانه في مشينا لوطيل. ريحنا سيمانه في لوطيل. علاش؟ حنا بامكاننا نبقاو في لوطيل، ولكن جاتنا بعيدة على ود على مدرسه مدرسة الرؤية وعلى ود تكرفسنا تكرفسنا. خصهم وحق تانستالاو، باش عارف اللي عندهم وليدات كيبغيو يطيبوا، خصهم كوزينتهم يطيبوا، خاصهم يوجدوا لهم الله. ال panier السعدي ديالهم. مسكينه، مسائل. الله يجازيها بالخير. لا هي لا راجلها وقفوا لا معانا. الوالدة ديالها. خالتي والله. حسنه كنشوفك. وقفوا معنا. زعما شوفوا، انا نقول لكم واحد الحاجه، ديك العائلة الله يعمرها دار، من اطيب خلق الله، سواء وفاء، سواء ولادها، سواء راجلها، سواء خوها، سواء خواتاتها، سواء ماماها، باباها، خوالاتها. عائلة ديك l'entourage ديالهم تبارك الله ما ولاد شاء الله. عمامها وبنات خوالها هما راه ساكنين حدا بعضياتهم. كاملين. العذاب الله الصراحة. يعمرها دار. كلهم الله من يعمرها دار. A à Z. ما تيوقفوش زعما غير حيت انا صاحبتهم، لا، راه يقدروا مسكينه البراني شي وحده زايد في الزنقة وخاصو ياكل، خاصو كيخرج. هما كيعجبهم هادشي، هما كيعجبهم. هما دار الكرم، ولاد عرفتي الخير. شنو قالت لي خالتي حسنه الصباح؟ قالت لي صافي ولدي تا ولدي ولدنا. ما هذا بصح شي فطرنا مع خالتي في الدار، تقول لي شوف انا راه دخل باش عندي 3 ايام كيولي ولد الدار. وليتي ولد الدار ديال والله، كنتي ديال بصح، ولكن دابا صافي. شوفوا انا légalisé. انا دار وفاء ما تعتبرهمش صحابي، انا تعتبر ماماها ماما. كنا واحد العلاقة عندي مع ماماها، انا كنحس بها ماما، فهمتوا؟ يعني ماما الثانيه. Donc هادشي اللي كاين وصافي. المهم وقفوا معنا دار انس كما قلت لكم ديك المره، اكيد لانه هما غادي يفهموا حسن منا، يعني ما يفهم حسن منا في هادشي. وقالوا لنا هاد المرة ما تبقاوش ترطاو وما تبقاوش تسرعوا ولاو Oui. تشاوروا مع الناس. حنا ما تشاورناش، حنا تشاوروا مع داكشي الناس اللي درنا قبل فيها منك اللي واعرين. فايتينك في الخبرة وهذا الشيء. درنا سولوا فيها بشويه. واعرين. والناس اللي باغا surtout في الشراء، شتي الكرا نقدر نقول لك قضي الغرض كري. تمشي لك مليون، تمشي لك جوج، ماشي سير بلاصة 50 اخرى مليون. عاوتاني، سير 60 بلاصة مليون. اخرى، تحول كاع من المدينه، ولكن كندوي على الشرا حيت غتحط فلوس صحيحه شويه، نوجد الفلوس ونقلبوا بشوية وعندك حيت هادشي هذا كيكونوا فيه المشاكل ويقدر ولا يسبب لكم عندهم حتى الموقف. المشكل في المحاكم وطلع وهبط على قبل هذا ال plan الا ما سولتو، surtout بالنسبة للشراء. اما الكرا صافي كري فين ما بغيتي وخدي الغرض. عندي المهم كنتمنى نكون شرحت لكم شوية باش تمشيو معايا بالخط. كنتمنى ما يكونش هذا اخر فيديو، يعني غنحاول نبقى غنضرب بكم بعدا دويره في الدار. في هذا la vidéo غنخشي لكم دويره في الدار تشوفوها كي دايره. هي راه كانت فيها الخيال، المهم بدلنا الصباغه. هاد الطيراس اللي عندنا. التيراس تبارك الله ما شاء الله كبير، ما شاء الله تبارك الله. ها بوسكوره، ها الشارع الكبير. حنا جينا في ال sixième، وراهم لتحت، وراهم لتحت. رؤيا فرحانة لهادشي وفارس. رأي والله الا فرحانة مسكينه لهادشي هذا، هذاك ال parc الصغيور. ها الشارع ديال بوسكوره، حنا جينا في الشارع بالضبط حيت ال rond-point كاينه في هاد الجهة كدور. فيكتوريا. وحنا في فيكتوريا هاد البلاصة هادي. المهم كنشوفكم الناس فيكتوريا ومرحبا بنا عندكم. المهم شوفوا البنات، هاد la terrasse مازال غيتصبح كله. غادي نوريكم la terrasse الروينه. هادو مع كانت في الكوزينه، لا غادي تدخل هادشي كله. Donc ها هو la terrasse شاد هادي الكوزينه. هانتوما كتخرجي من الباب ديال الكوزينة كتلقاي هاد الدخيله بحال هكا، هادشي كامل غادي يتسقف كيمشي دابا من بعد. وكتبقاي غاده هنا كتخرجي في الصالون، هذا la terrasse ديال الصالون تا هو تبارك الله كبير، نديوش على الروينه. ها هو الصالون. ندوركم دابا في la terrasse بعدا عاد نكملوا. هذه la chambre ديال normalement فارس، كاين انا ما نديرهاش الفارس، هذه ديال الرؤيه، وهذا la terrasse ديال la chambre ديالي. المهم.